اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة القبر. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والحرم والجبن والبخل وفتنة الدجال وعذاب القبر. اللهم رب جبريل والميكائيل ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر. اللهم رب جبريل وميكائيل ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر.